هو المشوار الصغير ده مش ممكن اعرفه؟ ايه؟ حد عزمك ولا حاجه؟ حد مين بس اللي يعزمني؟ وانا اعرف حد عشان يعزمني؟ طب ايه رايك لو اعزمك انا؟ ولا انت ما تعرفنيش انا كمان؟ للاسف انا ما اعرفش غيرك. للاسف كمان؟ وبعدين حضرتك متشيك قوي كده ورايح على فين؟ مشوار خاص بالشغل. يا سلام. ليه؟ حد طلبك؟ في حادثه ولا معاينه ولا حاجه؟ لا، انا اللي عايز اعمل مشوار كده خاص بقضيه حياه الجوهري. مستدعي حد للتحقيق معاه؟ مستدعي الضمير يا سهام، مستدعي الايام اللي شهدت على طهاره ايدينا ونزاهه ضميرنا. انا مش فاهمه حاجه. وانا برضو زيك مش فاهم. في حاجه كده مش قادر افهمها. كل القرائن والادله بتقول ان حياه الجوهري مرتشيه ومدانه، حتى شهود الاثبات وواقعه الضبط. امال مش فاهم ايه يا سياده المستشار؟ مين بقى اللي بلغ عن الواقعه دي؟ مين اللي عمل تليفون وبلغ بساعه وميعاد تسليم الشنطه ليها في بيتها وليه؟ مش جايز تكون القضيه دي ملفقه؟ طب وتوقيعها والختم؟ ده بقى اللي انا هتاكد منه، وان كان ممكن الانسان يزور توقيعه علشان بعدين يرجع ويطعن في صحته. حضرتك بقى رايح تفهم اللي مش فاهمه فين؟ هتروح لها السجن؟ لا، مش رايح لها السجن. امال هتروح فين؟ انا اروح لسيد غنيم، هو اللي يقدر يساعدني. في حاجه حياه الجوهري مش عايزه تقولها، وانا بقى لازم اعرفها. مساء الخير. مساء الخير. ايه فاكراني ولا كبرت ونسيتي؟ عم حسين مظبوط؟ مظبوط، عمو حسين. وكيل النيابة صح؟ لا، وكيل النيابه دي بقالها اكتر من 10 سنين. أنا آسفة. ولا اسف ولا حاجه. انا بقالي اكتر من 7 8 سنين ما جيتش هنا. ايمان مش ايمان برضه؟ لا أنا شيماء. إيمان لسه يا دوبك ثانوية عامة. خلاص يا ست خالصين. سيد بيه موجود؟ أنت سيد؟ يا ريت ما يكونش راح مشوار ولا حاجه. لا هو ما راحش مشوار، بس هو مش موجود هنا. مش هنا ازاي يعني؟ مش ساكن هنا، ساكن في شقة تانية. شقه تانية فين؟ على الكورنيش. على الكورنيش؟ فين؟ على النيل. واخد شقه جديده يعني؟ لسه معزمين فيها يا دوبك من شهرين. أكتب لحضرتك العنوان؟ يا ريت تقولي لي فين بالظبط وانا هوصل. طلعت لفوق قوي كده يا حياة جوهري، وانا اللي رايح لك شارع عبد العزيز مفكر انك لسه ساكن تحت الارض يا سيدي غنيم. يا ابو النور بيه، يا ابو النور بيه، ده ما كانش اتفاقنا.
اللي بيعمله مجدي الباشا ده. لحظة واحدة بالنور بيه. جرس الباب بيضرب، اصل الاولاد بره وانا قاعد لوحدي في البيت. اكيد هم. خليك معايا لحظة. حسين بيه؟ زيارة غير متوقعة. أنا عارف. لا لا ابدا ابدا. في الحقيقة ايوه انا ما توقعتش. عشان كده مش عايز تقول لي. لا لا ازاي؟ اتفضل. اتفضل يا حسين بيه، ده بيتك ومطرحك، اتفضل. بيتي ومطرحي برضه يا سيد باشا. ده بيت حياة الجوهري وسيد غنيم. العز واحد يا حسين بيه. اتفضل اتفضل. تحب تقعد في التراس ولا نقعد هنا؟ والله يا أخي كل حتة هنا يتقعد فيها. طب اتفضل اتفضل يا حسين بيه. اتفضل اقعد. لحظة واحدة. اتفضل. ايوه عمر بيه. لا ابدا ابدا، ده ضيف واخ عزيز عليا ما شفتوش من فتره. انا هبقى اكلمك تاني. مع السلامه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا حسين بيه. بالمناسبة يا سيد بيه أنا كنت جاي لك بصفتي أخ وعزيز قوي زي ما قلت. طب ما هي دي الحقيقه يا حسين بيه؟ ما أعتقدش إن دي الحقيقة. هي كانت كده لحد من نص ساعة فاتت لما رحت لك الشقة القديمة في شارع عبد العزيز. كنت رايح لك بصفتي صديق. كنت ناوي ألعب معاك دور شطرنج في نفس السلام لك اللي كنا بنقعد فيه من 10 و15 سنة. أنا كنت جاي لك عشان تساعدني كصديق وزوج لصديقة متهمة عشان أنفي عنها التهمة. يعني ما كنتش مصدق أبدا إن حياة الجوهري ممكن تتحول كل التحول ده. ودلوقتي انت جاي مش عشان تلعب معايا شطرنج ولا عاوزني اساعدك؟ لا يا سيد غنيم، لسبب بسيط ان المسألة خلاص ما بقاش فيها وقت للعب، ولسبب بسيط تاني برضو اني ما بقتش محتاج مساعدتك علشان اثبت براءة حياة. لان اللي شايفه ده يدينها بدل المرة 1000. طب ممكن نتكلم بلاش كأصدقاء يا حسين بيه، لكن نتكلم. لا ما عندوش لزوم. انا خرجت من بيتي باستدعاء من ضميري وشرفي ادور على براءة حياة، وفاجأ بدليل اتهامها ضيعتها لي يا سيد. ضيعت مين؟ حياة. اقسم لك بالله العظيم 3 ان حياة بريئة وان التهمة دي متلفقة لها. اقسم لك بالله العظيم 3 اني بتمنى من كل قلبي ان كلامك يبقى صحيح وتكون بريئة. طب ما انا بقول لك اهو يا حسين، انا مستعد احلف لك على المصحف ان حياة مظلومة وبريئة وان التهمة دي متلفقة لها. طب كل ده منين يا سيد؟ كل ده منين؟ الموظف العمومي اللي في المحافظة والموظفة العمومية اللي في مصلحة التوثيق هيعيشوا كده ازاي؟ انت دارس قانون، او بمعنى اصح كنت دارس قانون انت وحياة، انما واضح انكم نسيتوه ونسيتوا حاجات كتيرة قوي، او بمعنى اصح ده نسيتوها. منظر جميل قوي يا سيد، زي احلامنا زمان. احلامنا برضو كانت براقة وملونة كده، بس ما كانتش مكلفة بالشكل ده. فاكر احلامنا زمان يا سيد؟ طب لعلمك بقى يا حسين بيه، احنا بعنا كل اللي حيلتنا. حياة باعت بيت الجوهرية اللي ورثاه عن جدها عشان ندفع مقدم الشقة دي. فاكر احلامنا بعد النكسة؟ كنا طلبة في الكلية. فاكر غيرتنا على بلدنا وحماسنا ورفضنا للهزيمة لما تعهدنا طلبة الدفعة كلها اننا نشتغل ليل نهار عشان نثبت للدنيا كلها
إننا أولاد الفراعنة. فاكر كلامك وأنت بتخطب لينا في مدرج الكلية؟ قعدنا نسقف لك لحد إيدينا ما وجعتنا لما قلت لو أجدادنا الفراعنة حكمونا على التفريط في حق البلد لازم هيعدمونا. فاكر يا سيد؟ طب انا ممكن اجيب لك عقد الشقه هنا عشان ترفقه بالقضيه. وبعدين حاجه تانية كمان احب اقولها لك، كل العفش اللي انت شايفه في الشقه هنا احنا جايبينه بالتقسيط. علينا نتخرج ونمسك القيادات الهامه. فاول ما كنا في منظمات الشباب والتنظيم الطليعي وانت حلمت انك تحول الصحراء لجنه، واقترحت في اجتماع من الاجتماعات ان الحكومه تمد خط المترو للواحات والسلوم ومعاه ماسوره للمياه. فاكر يا سيد؟ احنا ياما حلمنا يا حسين، ده احنا حلمنا بحاجات كتير قوي. حلمنا ان احنا نطلع في مسيرة من 1,000,000 شاب مصري، وقدامنا عبد الناصر بالاوفرول بيجري على الصحراء واحنا بنجري وراه. حلمنا ان احنا نبقى سلة غلال العالم الجديد. حلمنا ان احنا نبقى مخزن قمح الدنيا زي ما كنا زمان. بس المهم ان احنا نبيعه بالثمن اللي احنا عايزينه ومن غير ما حد يسرقنا. دلوقتي احنا اللي بنسرقها. الجيل اللي اتعلم بالمجان وفلوس الفقراء بيسرق قوت ولقمة الفقراء، زي ما يكون الفقراء علمونا بفلوسهم لحد ما بقينا رجاله ومسكنا مناصب، وبدل ما نرد الجميل لاهلنا بنسرقهم، بنلطخ وش ولادنا بالعار زي ما يكون بنرد لها الجميل. مفيش شك اننا اسوأ جيل في تاريخ مصر، واكتر جيل اتظلم في تاريخ مصر، وانت واحد مننا وعارف قد ايه احنا اتظلمنا، وعارف ازاي احنا دفعنا ضريبة المرحلة دي من عمرنا ومن قوت ولادنا. بس عارف ان كل زمايلنا الشرفاء بيعيشوا يوم بيوم، وايام ما بيلاقوش الضروريات. بس ده مش عيب، انما لما اشوفك انت وحياة عايشين في المستوى ده لازم اسألكم منين؟ ما احنا ما حلتناش الا مرتبنا. انت بتتهمني يا حسين يا ابو طالب؟ انا بتهمك بحاجة واحدة بس، انك ضيعت حياة الجوهري. ضيعتها ازاي؟ كان لازم تحميها. فاكر حياة دي يا سيد؟ مش دي اللي طلبة الدفعة كلها كانت بتتمنى تصاحبها، وكتير مننا اتمنوا يخطبوها، لكن هي فضلتك انت. كان لازم تحافظ عليها وتحميها يا سيد يا غنيم، ما تسيبهاش تضيع. طب لما انت عارف من سيادة المستشار انها ضحية ليه ما تحاولش تساعدها؟ بالعكس، الجزاء لازم يبقى مضاعف لكل اللي البلد امنته وخانها، واللي اهله وثقوا فيه وفوضوه في مالهم وسرقهم، واللي جيله كله عملوا عنوان له وخانوا. خليك، انا عارف كويس قوي اخرج من هنا ازاي. مين اساسا؟ انا المسؤول عن الامن هنا، وبقول لحضرتك الصوت شويه. يعني ايه بتديني درس في الاخلاق يعني؟ انت عايز ايه انت دلوقتي؟ عايز ايه؟ بقول لك ايه، خليك انت شو، انا هعرف اتصرف معاه. انت عايز ايه دلوقتي اساسا؟ يا استاذ ما يصحش.
ايوه هنا. مين؟ اوتيل ايه؟ ابني محمد؟ ها؟ طيب هو عامل ايه؟ بخير؟ طيب انا جاي على طول. لا انا جاي فعلا. الو. ايوه فرنوان. لا ما تتخضش، انا سيد غنيم. انا عارف ان انا قلقتك. اسمع، انا عايزك تقابلني دلوقتي حالا. ازيك يا دكتور؟ دكتور، انا كويس يا بابا. مش واضح يا دكتور. انا كنت فاكرك هتبقى احسن من كده. يا محمد انا وثقت فيك لدرجه ان انا ما حاولتش ادور عليك. قلت بالكتير قوي هتنزل تتمشى وترجع الشقه القديمه. صدقني يا بابا، انا حاولت لكن ما قدرتش. حاولت لكن ما قدرتش، لكن قدرت تعيش هنا مع اصحابك دول وتتصرف بالشكل ده. انا ابني يعمل كده؟ ابني سيد غنيم يعمل كده؟ لحظة يا بابا، ان انا مش ابن سيد غنيم بس، لا، انا ابن حياة الجوهري كمان. حياة الجوهري اللي صورها كل يوم والتاني في الجرايد. الناس دلوقتي بقوا يعاملوني على اساس اني ابنها. بس انت كمان لازم تتعامل على اساس انك ابني. وديك شايف شكلي عامل ازاي قدام الناس. انا اسف يا بابا، واضح ان انا عملت مشاكل كتير، علشان كده انا مش هقدر اعيش هنا. طب كويس انك انت اكتشفت الاكتشاف ده وعايز ترجع البيت. بابا انا مش هسيب هنا علشان ارجع البيت. امال هتروح فين؟ هسافر بره. تسافر بره؟ بره فين؟ اي بلد. ههاجر. تهاجر ليه يا محمد؟ عشان مش عارف اواجه الناس، مش قادر ابص في عينيهم اللي كلها اتهام واحتقار. علمك يا بابا، انا كل اللي عملته الليله دي كان رد فعل لاحتقارهم المستمر ليا، لاهانتي. في لحظه واحده اتمنيت ان انا اهينهم او ارد الاهانه، لكن اكتشفت ان انا بهين نفسي اكتر. طب ودراستك يا محمد؟ محمد انت ناسي انك انت طالب في كليه الطب؟ للاسف هو ده الشيء الوحيد اللي انا مش قادر انساه، علشان كده انا مش هقدر اعيش هنا. بقى انت مش عارف تعيش هنا وعايز تهاجر، فالح بس تشرب سجاير وتقعد مع ولاد زي دول وتتصرف بالشكل ده. بابا دول ولاد اصدقاء حضرتك، ولو حضرتك مش فاكر افتكر، احنا اتعرفنا عليهم في الحفله ليله افتتاح الشقه. بابا انا طلبت ان انا هاجر وابعد عن الدنيا، ويا ريت حضرتك تساعدني. انت عايز تهد كل اللي انا بنيته العمر كله يا دكتور؟ بابا لو في حاجه هتتهد يبقى مش انا اللي هديتها. حضرتك عارف كويس قوي مين اللي هدها. ولو حضرتك رافض ان انا اقعد هنا ورافض مبدأ سفري من اساسه، انا ممكن اروح اقعد في اي مكان تاني وادبر مسألة السفر دي بنفسي، لان ده قرار انا خدته ومش هرجع فيه خلاص.
الفرخة اللي بتبيض بيضة ده شطارتكم بقى ما تخلوش الفرخة دي تجري منكم وتنط على سطوح الجيران إلا لما تخلص البيض وترقد عليه وتفقس كمان. يا سلام يا استاذ. فرنواني شبل مدير مكتب سيد بيه غنيم. أرجوكوا بقى ما تبقوش تبعتوا لنا عشان تصريح حمام السباحة اللي فوق اللي مش عارفين تاخدوه بقالكم 5 سنين، ولا عشان ترخيص المباني الجديدة، ولا عشان ترخيص وتخصيص الأرض الجديدة حوالين الفندق. عندكم الفرخة بكشك يا راجل، رقدوا كل الطلبات دي تحتها تفقس في يوم وليلة. أنا على فكرة لو من إدارة الفندق أمنح أدي الجناح اللي قاعد فيه الدكتور محمد ده له تمليك، له ولولاده ولولاد ولاده ولأقاربه من الدرجة الرابعة. السيد بيه وصل أول درجة، الدرجة الأولى. يلا بينا فرنواني. تحت أمر معاليك يا باشا. هو الدكتور هيستنى ولا إيه؟ هيستنى، ده إذا كانت إدارة الفندق ما عندهاش مانع. يا سلام يا سيد باشا، ده الفندق واصحاب الفندق والعاملين في الفندق تحت امر سعادتك. متشكر قوي، وما تنساش تبعت لي الفواتير. بقول يا باشا، إدارة الفندق ليه عندنا شوية تراخيص وتصاريح. طيب شوف محتاجين ايه ونفذه، بس اسمع في حدود الصلاحيات. لو سمحت، مدام حياة الجوهري دخلت لسيادة المستشار ولا لسه؟ لسه سيادة المستشار ما جاش. متشكر قوي. بتقول ايه؟ بقول لك حسين ابو طالب جالي الشقه الجديده امبارح. ايه؟ جالي الشقه الجديده امبارح. وبعدين؟ انا قلت اجي اقول لك عشان تاخدي بالك، بقيت ادعي ربنا ان انا الحقك قبل ما تخشي لي. انا هعمل ايه يا ربي دلوقتي؟ هعمل ايه؟ اكيد هيسالك احنا خدنا الشقه دي منين ودفعنا ثمنها ازاي. ما هو امبارح قال لي انه اتاكد من ادانتك لما شاف الشقه. حياتي احنا مش هنحاسب بعض ما دلوقتي. بحاسبكش يا سيد، لو كنت بحاسبك ما كانش في غيرنا بيحاسبنا دلوقتي. وهو جه ولازم نشوف هنتصرف ازاي. شوفي بقى هنقول له ايه. هعمل ايه؟ اقول له ايه؟ قول لي انت عايزني اقول له ايه؟ قولي له ان الشقه دي احنا واخدينها بالتقسيط وان احنا ما دفعناش من ثمنها غير 10% بس. شفت بقى؟ من كدبه كبيره بتخلف 1000 كدبه وكدبه. اعمل ايه انا دلوقتي؟ يا ستي ده مش كدب، صدقيني مش كدب. انا هعرف اتصرف في ال 10% دول، والباقي هنقول ان هم اقساط من الغرباء وبيه. هقول له ثمنها كام؟ خليها مليون. مليون؟ حاجه ثمنها مش اقل من 4 مليون. اقول له مليون؟ خلاص قولي له 2 مليون والمقدم 200,000، وان انا بعت كل اللي حيلتي في البلد وانت اتصرفتي في الميراث اللي خدتيه. ميراث ايه بس؟ اذا كانت ام شيماء واقفه لنا في بيت الجوهريه ده في بيعه. ما هو عقبال ما يتحرى ويسال هكون انا اتصرفت في بيت الجوهريه وحضرت عقد جديد. حياتي احنا ما قدامناش غير كده. ما قدامناش غير ان احنا نكذب ونكذب ونكذب. اوعدك اني هحاول اكذب، بس انت وعدني انك تبعد عن الناس دي خالص. حاضر هحاول. لا مش هتحاول، هتبعد، لازم تبعد. طب المهم انت بس رتبي افكارك عشان تعرفي تردي على حسين ابو طالب، لانه امبارح انا حاولت ادافع عنك واقسمت له ان انت مالكيش دعوه باي حاجه، برضه ما صدقنيش. انت عارف انت لازم تدافع عني ازاي وضد مين؟ مش ضد حسين ابو طالب، ضد واحد بس، سيد غنيم. يلا مدام حياة، البيه وصل. حاضر. شقتك ذوقها حلو قوي يا حياة، وموقعها كمان. تصور انا كنت فاكر ان انت لسه ساكنه سلام لك زي زمان، اتضح لي بقى ان انت ساكنه في السما وانا مش واخد بالي. اشتريتيها بكام دي يا حياة؟ احنا ما بنعتبرش نفسنا ان احنا اشتريناها. امال ايه صفاتها الاعتباريه؟ احنا دفعنا مقدمها بس. كام؟ تقدر تقول العمر كله. يعني ايه العمر كله؟ يعني كل اللي حيلتنا، سمعتنا. الشقه اصلا ثمنها كام؟ هم اصحابها يعني نزلوا لنا في ثمنها شويه. ليه؟ يعني معرفه. مش يمكن عشان اسباب تانية؟ هما مثلا يعملوا لكم تخفيضات وانتوا تعملوا لهم تسهيلات. احنا ما نملكش نعمل تسهيلات لحد. لا يا مدام، انتوا تملكوا حاجات كتيرة قوي. سيد غنيم يعرفهم؟
سؤالي واضح. انا اعتقد ان سيد غنيم مش المفروض ان هو يتحط اسمه في الموضوع ده. سيد غنيم صديقك ويا ريت يفضل صديقك على طول. وجوز حضرتك يا مدام. اعتقد ان القضيه اللي انا متهمه فيها ملهاش علاقه باسم جوزي، وارجو ان اسمه يفضل بعيد. ما يرضيش حضرتك ان احنا الاتنين تساء سمعتنا ورا اتهام كاذب. برضه ما قلتليش حضرتك تمن الشقه كام، مقدمها ايه، وبالمره تقولي لي العفش اللي فيها ده كله بكام. احنا مديونين بيها بعمرنا كله. سيد باع اللي وراه واللي قدامه واللي حيلته وميراثه وانا كمان. كلامك غير منطقي يا مدام. على فكره انا لما رحت لسيد غنيم كنت بحاول ادور لك على شاهد نفي ولو من 25 سنه من بين محاضرات الجامعه ومدرج كليه الحقوق، انما للاسف يظهر ان احنا كنا ابرياء ازيد من اللازم. وما زلنا. ارجوك يا حياه، ارجوكي اديني دليل براءتك وانا مستعد اعمل مؤتمر صحفي دلوقتي حالا اعلن فيه براءتك واعتذاري، ارجوكي. انت متاكد من جواك ان انا بريئه؟ انت متاكد ان البنت اللي اتربت معاك في الجامعه مش ممكن تعمل كده؟ بنت الشيخ الجوهري مش ممكن تعمل كده؟ انت عارف ان انا كمان انا وجوزي حاولنا نحرم روحنا من الاكل ومن الشرب عشان نعرف نربي عيالنا زي ما انت عايز تربي عيالك بالظبط. انت ما بقيتيش مننا دلوقتي يا حياه. انا فعلا افرق عنكم كتير. انا تعرضت لخيول دهستني ودمرت سمعتي وبيتي. دخلوني السجن بتوقيع مزور. ليه؟ علشان ما رضيتش امضي عقد بتاريخ قديم. زي اللي زورتيه ده؟ لا، العقد التاني بيقول ان الارض من باب الفتوح للسيده نفيسه ملكهم. دي ارض وقف. انا رفضت اعمل كده. وانت ما كنتش اتخيل ابدا انك انت ممكن تصدق عني ان انا مزوره ومرتشيه. اتخيل ان الدنيا كلها ممكن تصدقها، وانت كنت لازم تقول لا. انت اللي كان لازم تقولي لا يا حياه. لا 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 والف لا. لا يا حياه مش كده، قوليها بشكل تاني. ملهاش الا شكل واحد. لا يعني لا. لا لا، قولي لي مين اللي طلبوا منك العقد المزور ورفضتي ولفقوا لك التهمه ورموكي قدامي هنا. ساعديني ارجوكي. هي دي لا المطلوبه، ده دليل براءتك. انت فاكر ايه؟ ان المساله سهله كده؟ يعني ايه المساله سهله كده؟ مش كل الناس اغبياء زيي ولا الناس اشراف زيك. ازاي؟ فهميني يا حياه. يعني الناس دول هم بالكتير يبعتوا لي واحد زي منسي معاه شنطه، لكن اقسم لك بالله العظيم ما اعرفه ولا عمري شفته. طب مين جالك المكتب يساومك؟ واحد ما اعرفوش. في حد تاني يعرفه؟ انا كنت في اجازه مرضي. في حد في المكتب ينوب عنك في غيابك؟ زميلتي اقدم واحده فكريه. طيب الشخص ده راح لفكريه في غيابك يسالها عنك؟ ايوه، هي قالت لي كده وانا قلت لها. ها كملي، قلت لها ايه؟ قلت لها يعني ان ما حدش يستغل اسمي، ما تسمحش لحد يستغل اسمي. وانت ما قابلتهوش خالص قبل كده؟ لا قابلته. فين؟ في المكتب. ما انا قطعت الاجازه المرضي بتاعتي ورحت المكتب، كان قاعد مع فكريه فطردته. كده من غير ما تعرفيه؟ دخلت المكتب لقيتيه طردتيه. طب ليه؟ ويعرفك ان ده جاي طالب يقابلك وهيدفع لك رشوه؟ ما انا لما دخلت المكتب وقابلته عند فكريه هو سلم عليا. لما فكريه قالت لي على طول ان هو ده الراجل اللي كان بيسال عليا طردته على طول. لا يا مدام، انت تعرفيه كويس. انت بتكذبي. تكذبي ليه يا حياه؟ انا ما بعرفش اكذب. وانا كنت واثق من كده لحد دلوقتي، بس انا اعرف هو مين وصلتك بيه ايه. زميلتك دي اسمها ايه؟ فكريه العزيزي. الاسم الثلاثي يا مدام. حضرتك دارسه القانون كويس وكنت من الاوائل على دفعتنا. فكريه عبد الحي العزيزي. انا مش عارفه هروح اقول ايه، وليه هي طلبتني للشهاده اصلا؟ دي زي ما تكون بتورطني. ولا بتورطك ولا حاجه يا استاذ. امال بتسمي اللي بيحصل ده ايه؟ شهاده؟ ما احنا عارفين ان هم هيستدعونا للشهاده في اي وقت. انا شخصيا مجهزه نفسي وعارفه هقول ايه كويس. هتقولي ايه يا ميسه؟ اللي شفته. ايه هو اللي انت شفتيه؟ انها طردت الراجل اللي كان بيجي لحضرتك. ده ما كانش بيجيلي انا. ما كانش بيجيلي انا، كان بيجي لها هي وبيسال عليها هي. انت عايزه تجيبي لي بلوه ولا ايه؟ وما دام بقى طالبيني للشهاده لازم اقول الحقيقه. خلاص
يبقى قول ان حضرتك قلتي ان هو كان بيجي علشانها. انت هتقوليني ليه؟ قولي اللي انت عارفاه وخلاص. اللي اعرفه انها طردت الراجل قدامنا كلنا. كانت بتضحك علينا كلنا. اقول دي كمان؟ مش هتكلم. لا، لازم تتكلمي وتقولي كل اللي قلتيه رشاد قدامنا. ايه هو اللي انا قلته لرشاد؟ حضرتك نسيتي انك قلتي انها مش بريئه ولا ايه؟ حصل ولا ما حصلش؟ شوفي يا استاذه، المكتب كله شاف وسمع اللي قلتيه. وانا مش هنكره. مش هتنكر ايه؟ اللي سمعته وشافته. ده قلقان ولا ايه يا مجدي باشا؟ الولية تنهبش في نافوخها وتعك في الكلام وتقعد ترغي مع حسين ابو طالب. من ناحيه انها هترغي فهي هتقول كل اللي تعرفه. عاوزة تقعد على المكتب مكان حياة الجوهري. تقعد على حسابي ولا ايه؟ انت غلطت ان انت رحت وخليتهم شافوك. الغلط مردود يا ابو نور بيه، والقلم بيغلط. ايوه بيغلط بس بيرجع يصلح غلطته. والغلط هيتصلح. فكرية مش هتنطق بحرف واحد حتى لو اضطريت اكسر لها بقها. يا ساكنه فين؟ ميسة. نعم افندم. ايه اللي واخد عقلك؟ ايه في ايه مالك؟ لا ابدا مفيش. الله، امال مش معانا ليه؟ لا معاكم يا مجدي باشا. بقولك يا ساكنه فين؟ هي مين؟ مين؟ مش بقولك. فكرية في بين السرايات. اصل بصراحة بفكر في حاجة كده. في ايه؟ حياة لما زعقت لك في المكتب كلنا شفنا. محدش يعرف اسمي الا فكرية. اي حد يسألكوا على اسمي قولوا له شكوكو. ايوه اسمي شكوكو. مين يا نجاة؟ واحد يا ماما بيقول اسمه شكوكو. شكوكو؟ شكوكو مين؟ حمدته شكوكو يا مدام. انت؟ بالظبط. يا ريت تكوني ناسياني وما تفتكرنيش خالص. حضرتك عاوز ايه؟ ولا حاجة، كل خير. انا حتى سايب الباب موارب، ويا ريت لو البيه جوزك موجود يجي يقعد معايا. طب ليه؟ مدام اذا كنت خايفة مني او قلقانة امشي، واذا كانت المدمزيل خايفة قولي لها اني ابقى قريب مدام حياة. انا مش عايز منك اي حاجة يا مدام غير لما يسألوكي تعملي زي ما انت عملتي كده بالظبط. عملت ايه؟ تنسي اسم شكوكو ده خالص، تمسحيه من دماغك. اظن فهماني كويس. ممكن اسلم على البيه جوزك؟ جوزي مش موجود دلوقتي. طيب ممكن اشرب كوبايه ميه؟ انت اسمك ايه يا مدمزيل؟ اسمي نجاة. ممكن يا مدمزيل نجاة اخد كوبايه ميه؟ مش ممكن اعرف حضرتك مين؟ ما تقولي لها يا مدام. اسمه انكل حماد شكوكو. ما تجيبي له ميه يا نجاة، انت ما سمعتيش؟ ده قريب طنط حياة. ممكن اعرف حضرتك عايز ايه؟ ولا حاجه، اللي سمعته منك دلوقتي. انا كنت سبت لك كارت، راح فين؟ رميته، قطعته. نعم. لا مدام حياة هي اللي قطعته ساعتها. فاكره كان اسمي فيه ايه؟ شكوكو، مش كده؟ كده. فاكره قلت لك ايه؟ لا مش فاكره. لا لازم تفتكري كل حاجه وتقوليها في التحقيق. ومش حضرتك رايحه النيابه بكره برضو؟ ايوه. يبقى ما تنسيش اي حاجه من اللي اتفقنا عليها. اي غلطه هقول انك خدت شنطه مني زي شنطه مدام حياه واصفرك وراها. جيت سالتك عليها قلت لك انها بتتعامل معايا حاولت ارشيكي ماشي، انما اسمي ايه؟ شكوكو. شكوكو. انا اسف على ازعاج يا مدام فكرية، بس كان لازم الحقك. شكوكو. هو فين انكل يا ماما؟ انكل حماد شكوكو مشي.
ما جاش من اصله. يا عاش من شافك يا فكرية. لو ما كانوش طلبوكي للشهادة ما كنتيش جيتي وما كنتش شفتك. تالي وضع طبيعي يا حياة. وضع طبيعي انك انت ما تسأليش عليا تطمني؟ سنين وانا وشي في وشك وعاملاكي اختي ورجليا دابت من اللف وراكي. وبعدين؟ وانتي بتضحكي عليا وبتشتكي. انا بضحك عليكي؟ يعني انا ما كنتش تعبانه؟ ما كنتش اعرف ان السكن على النيل بيتعب قوي كده. لا اديكي عرفتي. الحمد لله ان انا ما اخدتش الشقه على النيل. مدام فكرية، أنا عارف طبعا إن أنت صديقة مدام حياة ويهمك براءتها ويهمك في المقام الأول تحقيق العدالة وسيادة القانون. طبعا يا فندم. تعرف حضرتك مين كان على صلة بمدام حياة؟ لا انا ما اعرفش حد. أيوة بس هي قالت إن في ناس جم سألوك عنها أو ادعوا إنهم يعرفوها. هما جم قالوا ان هما من طرفها وعاوزين مصلحه. يعني إيه مصلحة؟ يعني بصراحه كده يا بيه عاوزين عقود مزوره بتاريخ قديم. قالوا لك كده؟ على المكشوف كده؟ عاوزين حياة عشان كده؟ هو كان واحد. اسمه إيه بقى الواحد ده؟ ما اعرفش. صدقني يا سياده المستشار انا ما اعرفش حاجه. هو قال لي اعملي زي ما مدام حياة بتعمل مدام هي غايبه. يا سلام، هو قال لك كده؟ يعني كان واثق انك هتقبلي تتعاملي معاه؟ هو قال لي ان مش اول مره يتعامل مع مدام حياة وانه عاوز عقد بسرعه. طب اسمه ايه؟ بيشتغل ايه؟ انا اقول لك بقى الصراحه يا بيه. ما نزيفش الحقايق، ده الحق شق الليل، البحر معاه